السلام عليكم، معنا كالعادة خوتنا les Algériens. ما كاش ماتش لحد الان، راه خدمتو ما لقيتش les Algériens، malgré كاين des matchs ما عندنا علاقة لا من قريب لا من بعيد. اليوم اسبانيا كوستاريكا par exemple، ما يكونوا لنا ما احبابنا ما نعرفوهم هكذا. كل les Algériens كالعادة كاينين. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. حنايا جينا هنا نتفرجوا المقابلة، لعبها بينا واحد، جينا نلهطوا على ticket كيما نقولوا، قال لي نمد لك ticket، نبيع لك ticket، ومن بعد ما كاش، ما لقيتوش. طفى عليك تليفون. طفى عليا التليفون. بصح راك طامع دوكا كاش ما يفتحوا ولا كاش ما يفتحوا، بصح لا غالب، حنا نستناو ما كاين والو. فيها خير، فيها خير ان شاء الله، فيها خير خويا. السلام عليكم، انا جيت مع خويا دخل يتفرج وانا نتسنى فيه برا. انا معليش، المهم ما تكون ممثل في العائلة راه داخل الصطاد. قد قد، تحياتنا الناس في الصحراء. ان شاء الله خويا، ان شاء الله. حبيبنا الزين قال لك انا دخلت quatre matchs بلا billets، لازم تحكي لنا كيفاش درت هكذا. والله quatre matchs هذا ما صلحتليش، الله غالب. بصح مازال ان شاء الله. بصح احكي لي كيفاش كنت تدخل quatre matchs هكذاك بلا billets. بعد المونديال نقول لك ان شاء الله. هذا السر، هذا سر. سر المهنه. ان شاء الله خويا، ان شاء الله. راك معول تكمل تزيد تدخل des matchs واحد اخرين؟ ان شاء الله، الا لقينا الفرصة لا لا لا. وعندك ثقة زعما تقدر تدخل؟ لقينا les billets نشريو بسومه ناقصه نشريوها. ما كاش كيما الباطل يا راجل، انت دخلت بلا باطل quatre matchs باش كي تزيد تشري خلاص. ما يعطيش. ان شاء الله، ان شاء الله، ميرسي. حبيبي. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. يا خويا، دخلنا احنا البارح، انا دخلت match sans billet ثاني، عرفت كيفاش تسلسل، لقيت Algérien في الباب، غير شاف الاعلام حبيبي عيط لي قمزني، راك تعرف منا سرسبت له دخلت. زاد حتى عنده صاحبه اللي قدام وقيله يماني والله. غير شر له زاد خلاني دخلت تفرجت ماتش تونس. ال social كاين même في Coupe du Monde وكاين. les Algériens partout. والله غير partout، صح خويا. انا عندي تذاكر كما الحين، تفرجت مباراة المغرب وكرواتيا، والان جيت مع صاحبي راه دخل وانا ما دخلتش، ما عنديش. فيها خير، فيها خير، بالك دوك يفتحوا deuxième mi-temps، puisque قلتوا لي déjà بلي المدرجات راهي فارغة، ما كاش بزاف. إيه، راه خبرني كاين les places. يا خويا ربي يحفظكم ان شاء الله. ها صوره جماعيه. القلب كاع les Algériens. 1 2 3 Viva l'Algérie. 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 الجزائر حاضره دائما. Viva l'Algérie. 1 2 3 Viva l'Algérie. 1 2 3 Viva l'Algérie.